السلام عليكم متتبعيني، عواشركم مبروكه. كنتمنىكم تكونوا بألف صحة وعافيه. ما تنساوش تدعيو لخوتنا اللي تحت الحصار، خوتنا الفلسطينيين. اليوم عندي واحد الطلبيه ديال البطبوط. ايوا بغيت صورت معكم صراحة الله غير حتى ساليتها، يعني ما جاتش ليا على بالي نصورها نهائيا مع ضيق الوقت، مع هذا مع كنخدم ملي كيكونوا وليداتي في المدرسة، يعني كانوا عاجبني يدخلوا، يعني كنزرب دغيا باش من يعني داكشي علاش ما صورتش. هادشي اللي كاين، واللي بغاني نصور له هاد البطبوط اولا هذا يطلبها مني في les commentaires، ومرحبا على الراس والعين. الا عندكم شي سؤال ولا شي طلب خلوه لي غير في ال commentaire، مرحبا على الراس والعين. وهاد البطبوط كيجي غزال ما شاء الله، كيجي هشيش، كيجي اسفنجي، كيجي مهوي وخاوي من داخل. الا بغيتو نشارك معكم الطريقة ديالو طلبوها ليا، خليوها ليا في ال commentaire، وانا ان شاء الله على الراس والعين. هادشي اللي كاين. بالنسبة للطلبيات يعني انا كنديرها جميع مدينة تطوان وحتى خارج مدينة تطوان، لما لا. تبقاو على خير ان شاء.